راهم يديروا في les problèmes، عيونا، عمبالهم يعيشوا هكذا، عمبالهم يكونوا رفتين العاط، ما كاش العاط. بلادي ça va pas، la minorité قعرت بلادي، ما خلت فيا، pourtant رانا majorité. ما على باليش كيفاش راح نعيشوا هكذا في بلادي، راني مقاري. ايو ايو، شوف كيفاش يدير خو. Dédicace Ness YouTube comme d'habitude, car je fais tout ça juste pour vous et ça vous le savez bien. ايو ايو خو، يا شوف كيفاش يدير خو. درنا كاع les psychologies حنايا، عبالنا وقيلا رايحين نكونوا اتيك سمانة ولا زوج ثلاثة، mais c'est pas grave. هنايا الحالة كون ça va pas، c'est pour ça انايا jamais نغني لك غنية طلع ال moral. اليوم تاعي هنايا راك تقول عليا بلي مانيش مليح هنايا، parce que راسي راهم développé عفسة واحدة اخرى، ماشي كيما نتوما لهنايا. كاين بزاف la haine بيناتكم نتوما هنايا. كيفاش حبيتوني نعيش انايا normal؟ في قلبي يوجع وانتوما هنايا تاعكم رايحين تدوها معاكم. الدنيا هادي على بالكم بلي فانيا اليوم، donc c'est pas la peine تجي تحكي لي حياتك انت. En vérité لهنايا واحد ما على بالو بيك انتيا، parce que راك مشومر، parce que ما عندكش العط. الناس كل هنايا تخمم matériel اليوم، ولا كان انتيا راك داير في بالك بلي راك رايح t'activer كاش عفسه ولا بالك شبط naviguer لهنايا، واحد ما على بالو بيك انتيا. على بالك بهاد الشي، c'est pas la peine نحكي لك، parce que اليوم هنايا الحالة كل ما راهيش bien، non mais c'est pour ça لاباس ال monde كل ما راهيش dans normal، parce que نتوما هنايا راكم قاعدين normal، ما كاين والو. الناس كل هنايا تحكي لك نتايا les pauvres يحقر الزوالي والزوالي يحرقوا اللي عنده العطل. هنايا الحالة كل ça va pas، c'est pour ça l'état دارت فينا كراحة، وانتوما راكم قاعدين هنايا اليوم تفرجوا فيا انايا واش راني ندير هنايا. شوفوا نتوما كيفاش تسقموا كاش عفسه لهنايا، سيو كيفاش développer les idées ديالكم نتوما لهنايا اليوم. Non mais c'est grave، ça urge، ماكمش bien، mais donc انا je vous conseille تولوا شويه logique ماشي illogique. Le bien ولا عيان ولا mal ولا مليح، ما فهمت انايا والو في هاد البلاصه اليوم، كيفاش la logique ولات illogique في بلادي هنايا. عن بالي لو كان نسجي لو كان نهضر، عن بالي الناس فاهمه راح يسمعوا واش راني نهضر، بصح dommage ما كاش اللي يسمع هنا. الكل هنايا sont convaincus ب les idées ديالهم. انا les idées ديالي راني partager فيهم، c'est normal، parce que نتوما ما تفهموا والو لهنا. مانيش نحكي en général، نحكي على la minorité اللي راهي دير في les problèmes. بلام بلام بلام، راهم يديروا في les problèmes، عيونا، عمبالهم يعيشوا هكذا، عمبالهم يكونوا رفتين العاط، ما كاش العاط. بلادي ça va pas، la minorité قعرت بلادي، ما خلت فيا، pourtant رانا majorité. ما على باليش كيفاش راح نعيشوا هكذا في بلادي، راني مقاري. La minorité نحات لك كاع les rêves ديالك، la minorité خلاتك عايش هكذا وحدك، la minorité دات لك دراهمك، la minorité دات لك حقك، la minorité راهي تحكر فيك، la minorité راهي دايره دير في ال monde. La minorité لو كان تفهم انت راك majorité، حنا majorité ما قدرنا نديرو والو، mais c'est pour ça اليوم راني نقول لك واش كاين هنايا. Il faut être unis، ربي اللي قال هكذا، et donc حنايا رانا majorité ما كاين والو. كيفاش نقدروا بعد نحكو معاه هنايا ونقولوا له بلي حنايا ما راناش غالطين هنايا؟ ايو.